لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بر الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله بر الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله بر الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله bii ci oto bi mooy Serigne Omar Bousso xalifa Serigne Mbacke Bousso waaye nee na mi ngi xamal ni nee na ñaanal na Serigne Abdou Aziz mi nee na ak moom boppam nee li ñuy liggéey Serigne Touba nee ñu am ci ngërëmul Serigne Touba amiin nee na moom mii Serigne Abdou Aziz mu am ci ngërëmul Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala amiin nee ci daraje Serigne Touba amiin Serigne Omar nee na sant na bu baax لا إله إلا الله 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 فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله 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 بر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بر الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله صلى الله نبي سيدنا يا رسول الله صلى الله نبي سيدنا يا رسول الله صلى الله نبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله موسى لا إله إلا الله لا إله إلا الله موسى لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله ما تعرف ñaan Serif Abdoul Aziz ak i rakam ak muritam yëpp yàgg lool di wér ak jëmm bi tedd ji maam sëñ Fallu xabar yàgg fay ñëw ak mboolem ko sos dal ci islam amiin sëñ bi nee na kat ma bàkki dara la ilaha illallah faal bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set